السلام عليكم خوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وبالف خير. تحيه خاصه مني لكم جميعا فين ما كنتوا، ان شاء الله تكونوا تصوموا بالصحه والعافيه، وان شاء الله بالرحمه والمغفره لكم ولينا ولجميع المسلمين فين ما كانوا في جميع انحاء العالم. ان شاء الله ربي الكريم يرفع عنا هذا الوباء ويرحمنا في اقرب الاوقات يا رب. امين امين امين. اخوتي يا اخواتاتي، ولا بد انكم سمعتوا بالقصه ديال الام اللي قتلات ثلاثه نتاع وليداتها. الام اللي قتلات ثلاثه نتاع وليداتها، هاد الفاجعه هذه الكبيره اللي البارح دوات في مدينه الدار البيضاء، وبالتالي انتشرت في جميع انحاء المغرب. هاد الفاجعه هذه هي حاله، يعني يد ماشي غير تدمع لها العين، القلب يبكي والله العلي العظيم، لأن هنا نتحدث عن يعني ما نتحدثوا على شي واحد آخر. خوتي اخواتاتي، في هذا الفيديو غادي نحاول ما امكن نعطيكم الاسباب اللي خلات هاد الام تدير هاد العمل، وتدير هاد العمل الشنيع في وليداتها وفي راسها، على حسب يعني ما قيل في جريدة اليوم 24 من قبل يعني مسؤول أمني اللي عطاهم هذه المعلومات. المهم اللي يهمو الأمر، شوفوا معايا الفيديو حتى الأخر إن شاء الله غادي نقدر نوصل لكم المعلومات. ومرحبا بكم معايا وجزاكم الله عنا كل خير. خوتي اخواتاتي، ما تنساوش الله يخليكم تدعموا القناة عن طريق اشتراك، فعلوا الجرس، ومرحبا بكم معايا وجزاكم الله عنا كل خير. وما تنسوناش بتعاليقكم ورأيكم، ومرحبا بكم معايا واهلا وسهلا. خوتي اخواتاتي، كما قلت لكم يعني القضيه ديال الام اللي قتلات ثلاثه نتاع وليداتها في حي في الدار البيضاء. قتلات ثلاثه نتاع الوليدات، اكبرهم عنده 9 سنوات واصغرهم عنده 3 ديال السنوات، قطعت لهم الشرايين. يعني الناس اللي ما عندهمش يعني معلومات على هاد الفاجعه هذه الانسانيه، غادي نلخصها لكم. هي قتلات ثلاثه نتاع وليداتها كيف ما قلت لكم، قطعت لهم الشرايين، ومن بعدها حاولت، يعني ماشي حاولت، بغات تنتحر، ولكن العمر طويله كما يقولوا. وشنو لقاو في الاول؟ وشنو لقاو ادويه مخدره امام يعني في الدار، ادويه مخدره في الدار، وانها نفس الاله اللي استعملتها باش قتلات وليداتها، ضربات بها راسها، قطعت شرايين وضربات في كرشها. المهم ان الناس علموا، وجات الشرطه وجاو الامن وداو هذوك الوليدات بثلاثه، الله يرحمهم ويجعلهم طيور من طيور الجنه يا ربي الكريم. صراحة أنا نهضر وقلبي يتقطع، لأن هنا كنهضر على 3 تاع الوليدات ما داروا لا بيدهم ولا برجلهم. الله يا ربي الكريم ترحمهم يا ربي في هذا الشهر الكريم. فاجعة كبرى هزت القلوب، والله لا هزت القلوب. المهم هاد السيدة هادي اخوتي اخواتاتي، يعني وشنو لقاو؟ انها خلات رسالة خطية مكتوبة كتهضر على الانتحار ديالها، وانها غادي تدي وليداتها، وانها عندها مشاكل عائلية. كذلك يعني كاين رسائل عن طريق الواتساب اللي بعثتها للعائله ديالها. المهم هذا الشيء اللي حصلت عليه الفرقه الامنيه او الشرطه فاش مشاو يديروا ويشوفوا ويعاينوا هذه الحادثه هذه. خوتي يا خواتاتي، يعني فاش كان واحد الشاهد اللي هو كيخدم في ديك البلاصه اللي كتعيش فيها هذه السيده، قال عليها انها سيده مزيانه وما عمرو شافوا عليها شي حاجه خايبه. خوتي اخواتاتي، انا نهضر على هذه القضيه هذه لان فاش كنت نشوف يعني تابعت شويه ديال التعاليق، بزاف ديال الناس، واحد كيقول راها كتحشش، واحد يقول وعيب يا عباد الله تهضروا في مواضيع بحال هكا وانتم ما عارفينش الحقائق كيف ما هي. يعني يكفي شهاده هذا الانسان هذا، يعني جار انه عساس تما على ما نظن، هذيك العماره كيقول عمرو ما شافوا عليها شي حاجه د العيب، وانسانه طيبه. زيد على ذلك هذه يعني باش تقدم على هذا العمل هذا راه ماشي سهل، راه يعني لا يدخل للعقل. راه الام عطاها ربي واحد الحنان، وعطاها واحد المحبه، وعطاها واحد الرحمه في قلبها لوليداتها ما يمكنش تلقى بحالها. اذا هاد السيده هذه لا اقدمت على هذا العمل هذا، كاين سبب ما يمكنش يعني دير هكا بوليداتها لله في لله غير بانت لها او لا.
المهم خوتي خواتاتي، المهم قريت في المقال ان هاد السيده هادي يعني راها فاقت من الغيبوبه، لانها كانت في غيبوبه، فاقت بها، وانه تم استدعاء الزوج ديالها، لان ما عرفناش الزوج فين كان في هاد الوقيته هادي فاش تقام هاد العمل هذا. ان الزوج ديالها كيقوموا معاه بتحقيقات، وان هاد السيده فاش فاقت قالت لهم انها هي اللي دارت هاد العمل الشنيع، وهي اللي قتلات وليداتها. كما انها يعني على حسب دائما المقال، كما ان هاد السيده هادي قالت بان السبب هو عندها مشاكل عائليه مع اسره الزوج، ودارت هاد الشيء هذا انتقاما من الزوج ديالها. لا اله الا الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله. يعني اش من يعني سوء تفاهم، اش من سبب، قداش يعني هذا السبب اللي بينها وبين العائله ديالها، وهاد عائله الزوج ديالها، والخصام اللي بينها وبين عائله الزوج ديالها باش تقدم على هذا العمل هذا، وانها تنتقم بالزوج ديالها انطلاقا من ولاده اللي هما ولادها. يعني هنا يحير العقل الى اي درجه الالم وصل لهاد السيده هذه باش تفكر وتعمل بهذا العمل. لان هاد السيده هذه يعني فاش قتلات هاد الوليدات هادو، على حسب ما يقال ان استعملت مواد مخدره لهاد الاطفال الثلاث. الله اعلم يعني صحه المعلومه مانيش متاكده منها 100%، ولكن قيل انها استعملت لهم مواد مخدره باش ما يحسوش، باش تعرفوا بان يعني فاش اقدمت على هذا العمل هذا يعني اقدمت عليه بواحد الشكل غريب. لذلك يعني يحير العقل يعني وتسائل الى اي مدى وصل هذا الاذى ديال اسره الزوج. الا كان هاد الشيء فعلي، وصل الاذى ديال اسره الزوج بهاد السيده باش تقوم بهاد العمليه هذه. هاد المعلومات كلها اللي راني كنهضر عليها، وهذا الحوار وهذا الكلام اللي راني كنقوله انطلاقا من التصريحات واللي جات في المقال ديال اليوم 24، يعني انطلاقا من هذا المقال هذا اللي راني كنهضر معكم خوتي اخواتاتي. اقسم بالله لا زعما تلفت لي ملي شفت هذه القضيه هذه وانا تالفه لي ما عارفاش يعني الانسان الى اي مدى يعني يوصل. انا كنقول الام الى تآذات الابناء ديالها بهذا الشكل هذا خوتي اخواتاتي خصها تكون ماشي في عقلها. يعني ما يكونوش هادوك الا شافت فيهم وهزات عندهم شي حاجه ديرها لهم، خص ما يكونش الاحساس ديال الامومه نهائيا، يعني يكون منعدم باش تقدم على هذا العمل هذا. انا هذا رايي، ونتمنى انكم تشاركوني الراي ديالكم في هذه القضيه هذه، لان يعني تبقى يعني ان هذه السيده اعترفت على حسب المقال انها هي يعني فعليا اللي دارت هذا العمل. ولكن كما قلت لكم السؤال الاب فين كان؟ رحنا في الحجر الصحي، يعني نورمالمون الانسان راه في دارو، وباش تقتل 3 تاع الوليدات راه ماشي واحد، غير واحد وسالينا، راه ثلاثه عباد الله، 3. لذلك هذه القضيه هذه لحد الساعه يشوبها الكثير من الغموض، وما نقدروش يعني مازال ما نقدروش نجزموا في هاد الافعال هذه، ومازال ما نقدروش نجزموا في هاد التحقيقات الاوليه. لذلك يا خوتي يا خواتاتي الانسان يعني يصبر. انا الا كان فعلا هذا الاذى يعني جاها من عائله الزوج كنقول لا اله الا الله محمد رسول الله. واش يعني مازال ما نعرف اش من اذى يقدر يدفع زوجه، يدفع ام تقتل وليداتها باش تنتقم من الزوج لان العائله ديالو اذوها. زيد على ذلك انها باش تعرفوا بان العمل كانت يعني باغيه ديرو يعني واعيه، جاني الله واعيه وهي كدير هذا الشيء هذا، انها بعثت بميساج بالواتساب للعائله ديالهم كتقول لهم غادي تجيو ما تلقاونيش، يعني بهذا المعنى. وهذا الشيء كله موجود في المقال، انها بعثت للعائله ديالها هي وكتقول لهم غادي تجيو وما تلقاونيش. يعني هذه السيده هذه كانت عارفه شنو غادي تخدم، والدليل انها يعني عارفه شنو يعني ما كتخبري عائلتك، كتخبريهم بهذا الكلام. واكيد الشرطه غادي دير تحليلات على الواتساب ديالها، دير تحليلات على داك الشيء ديال الكتابه، الرساله اللي خلاتها خطيه كتقول انها عندها مشاكل عائليه مع اسره الزوج ديالها، باش يتاكدوا انها فعلا هي صاحبه الامر.
وفعلا انها هي اللي صيفطت هذاك الشيء بالواتساب ديالها. فهمتوني؟ لحد الساعه كما قلت لكم تبقى تحقيقات اوليه، واكيد غادي الامور تظهر فيما بعد. انا جاني هاد السيده هذه عندها مشكل نفسي كبير، مشكل نفسي كبير كما قلت لكم. الام باش تاذي ولادها راه صعيب، صعيب بزاف بزاف بزاف. راه في جميع المخلوقات حتى الحيوانات عندها يعني واحد الرحمه واحد الرأفه بالوليدات ديالها. اخوتي اخواتاتي كنقول لكم يعني هذا الامر هذا في حدود يعني ما راه وصلني من معلومات. المهم الا كانت شي حاجه جديده غادي نوصلها لكم. شكرا بزاف، والله يرحم هاد الوليدات هادو، الله يجعلهم طيور من طيور الجنه، الله يحفظ وليدات المسلمين جميعا يا ربي يا كريم. شكرا والى اللقاء.